السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نعطيكم اخر المستجدات على GTA 6، تاريخ الاصدار، كذلك الاجهزة اللي تنزلنا عليهم GTA 6، وكذلك الثمن بشحال غتنزلنا على هاد الاجهزة هادو. من المتوقع انها تنزلنا على ال Xbox Series X وال Series S. بالنسبة لل Series S ما عارفش كيفاش غادي يديروا ليها، ولكن كاينه اخبار كثيرة واخبار قوية على انها غتنزلنا على ال Series S. بالنسبة لل PlayStation ما غتنزلناش على ال Play 4، ولكن غتنزلنا على ال PlayStation 5 بكاع الاصدارات ديالو، سوا ال Fat سوا Slim سوا ال Pro. بالنسبة للثمن متوقع انها غتنزل ب 100 دولار، يقدر يكون قل، يقدر يكون اكثر. بالنسبة لموعد الاصدار اللي متوقع انها غتنزل واللي اعلنت عليه شركة Rockstar، اللي هو خريف ديال 2025، اللي كيبدا من شهر 9 وكيسالي في شهر 11. يعني من المتوقع ان GTA 6 تنزلنا في شهر 9 وشهر 10 وشهر 11 من سنة 2025. كنستناوها بفارغ الصبر، وغادي ندير لكم عليها فيديوهات كثار من تنزل ان شاء الله. الا كانت شي حاجة جديدة فراه غادي نشاركها معكم. كان هذا كل ما في فيديو اليوم، تحياتي.